وين نشري درون؟ ما عنديش بطاقة مقاول ذاتي، نقدر نكسب درون؟ المهم هذوما كامل الاسئلة تاعكم اللي راهم يجوني اليوم راح نجاوبوا عليهم. السؤال اللي راهو بكثرة، راني نسكن في الخارج ولا رايح الخارج باش نجيب drone، est-ce que نقدر ولا لا؟ لا. الحاجة الاولى اللي لازم ديروها قبل ما تجيب درون من الخارج، تعيط للرقم هدايا، تقول له الو السلام عليكم، راني حاب نجيب درون معايا من الخارج، كيفاش ندير؟ يعطي لك باش تخدم un dossier. هذاك ال dossier جوز كيما جوزنا حنايا la police منا يديروا عليك l'enquête، يعطوك l'autorisation، ومن بعد تقدر تجيب واحد مليون. وكي تجيب واحد مليون، كي تروح تشريه بلا facture وعلى اسمك. هذه حاجة مهمة ديرها بها في بالك، هكذا باش تقدر تجيب درون استيراد. تسمى باش تروح تجيبه لهنا في l'aéroport يسيزيه لك لو كان ما ديرش هذا التصريح هكا. l'équipe ديرها bien في بالك. هذا قال لك انا ما عنديش بطاقة مقاول ذاتي وعندي Mavic Air. شبيبة شوف خو، تقدر تصرح، ما عندكش بطاقة مقاول ذاتي، ما عندكش registre، تقدر تصرح. راح تروح في loisir، في الترفيه. سما اي واحد، ماشي شرط لازم يكون عندك registre commerce ولا بطاقة مقاول ذاتي باش تقدر تمتلك الدرون. ديرو في الموضع تاع الترفيهي، هذا ما كان. شوف صاحبي، العسكر ما عندوش دور في امتلاك الدرون. تسمى جوزت العسكر ولا مازال ما جوزتوش، ما عندوش دخل. لازم لك دير تصريح قبل ما تجيب درون من فرنسا، لازم عليك. ما تقدرش تجيبه وحدك هكذا parce que يسيزيهولك. اي واحد يقدر يكسب درون، اي واحد تكون يبغى تكون، ما باليش واش تكون، تكسب درون، برك تكون عقلاني، هذا ما كان. ماشي لازم لك بطاقة مقاول ذاتي ولا registre باش تكسب الدرون، ديروها في بالكم. هاي ليك الغلطة الناس اللي ديرها بزاف، سيزاوه لك قبل ما تصرح به. لو كان رحت تصرحت به ما يسيزاوهولكش خو، دوك هذيك ما تقدر دير والو. اذا سيزاو قبل ما تصرح صعيبة شوية. انت مصور اعراس تاع professionnel وصوالح كيما هادو، لازم يكون عندك تصريح باش تطلعهم في الاعراس. باش راح يديروا مناطق تاع وين يقدروا loisir تاع الترفيهي يطلع بدون تصريح، بصح كي تكون في المناطق السكنية وصوالح منا لازم لك تصريح خو، ديرها في بالك. وهذه كانت من اهم الاسئلة تاعكم اللي ديما تسقسوني عليها، هكذا سييت نجاوب عليها باش تعرفوا واش ديروا واحد كي يكون عنده drone. L'équipe، اي حاجة جديدة بخصوص drone toujours نبارطاجيو عليها. ان شاء الله ندير لكم حاجة شابه بخصوص هذا الموضوع. وهذه هي، تبع حملاوي باش يلحقك الجديد. L'équipe، السلام عليكم.